ما نكذبش عليك، حنا بحالي ما بين الموت وما بين الحياه، والحياة ما كاينش، قول الموت. عرفتي علاش؟ الانسان اللي ما يلقاش ما ياكل، الانسان اللي واحل في الكرا صاحبي وما كيلقى لا خدمة لا والو، اش من حياة هذه؟ ممكن الموت راحة ولا العذاب، هذا راه عذاب، عذاب كحل. عرفتي علاش عذاب كحل؟ ما كتلقى لا مصروف، ما كتلقى باش توكل ولادك، ما كتلقى، كتقلب على الخدمة ما كتلقاهاش، الخدمة ما كايناش، ما كايناش. حتى الا طحتي في شي واحد كيخدمك نهار وكيقعدك سيمانه، وهاد المراة شنو غتجيب لها؟ هاد الولاد شنو غتوكلهم؟ هاد مول الكرا شنو غتعطيه؟ انا براسي دابا اللي كنهضر معاك، اقسم بالله العظيم وربي اللي شاد، الا المراة راه عند والديها مسبتياش. الفقر ماشي الفقر، الحبس هذا، اقسم بالله العلي العظيم. دابا انا براسي حوايجي كلهم بعتهم باش خلص الكراوات، اقسم بالله العظيم. راه ماشي نقول.